مبل 15 عالم لخ مرئيت نقدي إتيو تشامبر ناي إثيوبيا عدقو أب إثيوبيا إنفستي قبرو بزبل مري حساب أب أديس أبا مسكالات دواباي مكيات جميرو بركت زبالو كوبانياتات وشت هاجرن وزان ساتفلو إذ مرئيت نقدي كابت مالي تري 27 كساب حاد لكاتيت قل تشحن 10 عام تمرات كم تصنح تحابيرو عبت سنة سرعات مخفت دما ميستر نقدن زوامت السارن دكتور كاسون غوفي بريزيدانت بيت مخري محبرات عود نقدي إثيوبيان خالقوت الصعويت استجبرلهم آجاشن تارخيبهم. Our ongoing macroeconomic reforms. أب إثيوبيا زكاية زلهم ممحش ماكرو إيكونومي نابز لاقي خل مداوين موديل النمجبر بعودو الكا نابز مرح لمعات مسجارو زرقيوم نعمتات بمنجستن بعودو الكن زمرح استراتيجي عبيت مختال منجست إثيوبيا إيكونومي من معرراي تجوارو من مارتات بوليسي أدلاي 5 خونو ترديوم إذا من محيشتات زيوم استواددو بالدهوتات بمفتاح أبز حلفو عمتات زهنة زلو إتي إيكونومي نسفافت وصاي خفت مقبار الجمامرة سرح نقدن السرار حل قليل مقبار من محدار انتربرايزات منجستي مليس خامو وداد زي تمسرت سرعات علاقا شرف وصاي مفلاتن إلوون مترخار فيسكال بوليسي يركبوه. Introducing a market-based foreign exchange system and of course strengthening fiscal policy. علم لخ مرئيت نقدي إتيو تشامبر فريات وشت هاجر ببرك علم بمفلات متأثر عداغان نقدن نمت انخار لعل أبركتو كم زهلو تحابيرو نغزال دما عودي ولك أب نقدن انفستمنتن زلو تصادفون من محياش زقبر سرحتي داقفن كتتلن تتأنخيرو كم زغزل تاقاليزو. The homegrown economic reform agenda من محياش هاجر بقول إيكونومي قند سرحو إثيوبيا نهزباون علم لخاون متأثر إيكونومي زلو مت نخار قراصنت بزبلت زرئيوم كمقوصاصرا أوروباويان كاب تقمتي 2025 جميرو أب أفريقيا أغراوي لوط ناصا زباو نقدي أب 2026 محواس نام ندليو أبال نتكال نقد عالم تيقسقس يا زلام حوراو زباون عالم لخاون بلصقنا نمعباي منغستي بقراصنت مسرح يركب مبل 15 عالم لخم مرئيت نقدي إتيو تشامبر لعلوطي 5 مص محزنته 5 تناخرن إثيوبيا أب أغراوي يكون عالم لخاوي نقدي تودادارنت 5 عبي رقصانيا أيام. As a competitive player in both regional and global trade. وانا صحفية بيت مخري دكتور كناني السالمي بقدوم أبتي مرئيت نقدي لعلي 300 تكالات وش تعدن وزعان مستافهم قليزهم كام منغوزيهم كابل علي 10 هاجرات مزو 5 عالم لخا كوبانياتات كام زقوني وون حابيروم. This year's trade fair has brought more than نايلوم زمن مرئيت نقدي لعلي 300 تكالات وش تعدي لعلي 5 عالم لخا كوبانياتاتي كابل لعلي 10 هاجرات مزيوميم مبل 15 عالم لخا مرئيت نقدي إتيو تشامبر بفلاي إثيوبيا تودادارنت ممحياش مفريانت لمعواي مس أهجراون عالم لخاون داقاتات لمتنخار زاخل حفشا ممحياش إيكونومي زرقاتلو وانيم integration into regional and global market.